السلام عليكم ليكيب. اليوم رانا نهضروا على الماتش تاع مانشستر يونايتد كونت ويست هام تاع بالرحمه. الماتش كمل 1-0. مانشستر يونايتد بالرحمه كان رومبلاسون مالوروزمون مي بون. هذا هو سي لو شوا دو لونترينور. بون نبداو بالماتش والصرا. بروميير ميطون سيتي كانوا يلعبوا انت تقول غير في نص الستاد تاع سيتي من جهه ويست هام. مانشستر يونايتد هي اللي كانت شاده تسمى لو مونوبول دو جو في لا بوسيسيون ولا في لي تير. كان عندهم بروميير ميطون وقيله 7 ولا 8 وقيله ميم 10 تير كونتر 0 ويست هام. ويست هام ديفيد مويز السيد جاي باه يلعب 0-0 نول. ديجا راهو كان مكلاسي 5 ان بلاص انيسبيري ليه، تما راهو يلعب باه يشد هاد لا بلاص. دوكو شغل لعب 5-4-1. كي تشوفوا الماتش لين وحده تاع 5 ولين وحده تاع 4 شغل بابي فوت، يطلعوا كاع ضربه واحده ويرجعوا ضربه واحده غير في الجهه تاعهم. لو بلوك il était vraiment bas. مانشستر يونايتد بون كانت عندهم لا ميتريز دو بالون، كالكو تير بون دي تير وكلشي منهم ضربوا لبرا بروميير ميطون. مي فوالا ابري هما تانية فعندهم كالكو جوار اللي ما لعبوش، منهم بوكبا كافاني حصل في لاطاك تاني باسكو عندهم لا كوب دوروب. كواكو ما كانش كوب دوروب في الانجليز، الشامبيون هو اللي كونتي. ما يعود في عندكم اللي يربح الشامبيون اون انجلتير يربح كثر دراهم من اللي يربح في لا ليغ دي شامبيون. وبيان سور لي تيتر على لي تيتر وكلشي، وباه ما يطهروش عليهم الشامبيون في لا ليغ دي شامبيون لي 4 بروميير بلاص باسكو السنه راهم متابعين. بون دركا مع لي 3 بروميي فوالا. قبل الماتش مانشستر يونايتد 3 اي ويست هام 5. كما قلت لكم بروميير ميطون كانت مانشستر يونايتد. ديبي تاع دوزيام ميطون كان فوتوكوبي. ويست هام دخلت بلا ديفونس ما نقولوش فوالا شغل سي اون بو دي شويه اون سي اونويي شويه. ضربوا البارا تاني ما يونايتد حتى اللي ماركاو البيت تاعهم فوالا برومي بوت. وهنا اللي شويه تبدل اللعب باسكو ديفيد موس كان لازم يخرج لي جوار تاعو، والحمد لله دخل بالرحمه لا دي ميور دو جو. وليدنا دارين بون بريستاسيون في اون فان كونت، دارين بون بريستاسيون، دار اللي عليه سما بتي بو دريبل ان بتي بو ديناميك ان بو فوالا شويه كان يبوجي، كنا نشوفوه يبوجي كان يحاول. بابا ماركين هاد الخطره ما كاش يتيري سيرمون تبع لي كونسين تاع لونترينور تاعو سي اوبليجي فوالا. مي ابري اون فان كونت ما نجموش سكور كمل 1-0 مانشستر يونايتد. الماتش الجاي عندهم مع ارسنال ويست هام. بون واش نقول لكم بالرحمه، اني نقول لكم ما يلعبوش ولا ما يلعبش ولا ما حاقروا، هذه ما كاش منها. ما تحقر جوار في الاوروب ما كاش منها، راهو غير يزيد. مازال كل اونترينور عنده لا فيلوزوفي تاع اللعب تاعو، على بالو علاه يدخل علاه ما يدخلش جوار. وكيما قلت لكم ويست هام سي لا بروميير فوا اللي راهم في لي 5 برومي، تسمى راهم في بلاصه بالك كون قالوا لهم عليها ديبي سيزون كره سينيا ديريكت، كون سينيو ديريكت تسمى ايزي سي طونك بيان كو مال اللي قعدوا في هاد البلاصه باسكو لي زيكيب كاين بزاف اللي راهم محوسين يلعبوا لا ليغ دي شامبيون. هادي يا خاوتي. جوست حاجه تاني، اليوم كاين ماتش شباب، بون انا ما شفتوش مالوريزمون كان عندي صوالح. ارسنال توتنهام ديربي تاع نورد لندن، تسمى لان دي بلو غرون ديربي تاع لونجلتير. كيما يقول لك ستاند اب اف يو لايك ارسنال يونايتد، ما نكذبش عليكم. هذه هي ان ستاند اب اف يو هيت توتنهام. بون ما نقولش نكره توتنهام ولا انا نحب الفوتبال. ماتش شباب، ارسنال ربحت. واحد لازم يستعرف بيت شباب تاع لامينا كو دي فولار، الا تنجمو نشوفوه غير روحو شوفوه. مي بون اون فان كونت حنا اللي دينا لي 3 بوان. لي زالجيريان تسمى نجمو نقولو الويكاند هذا ما لعبوش بزاف، لينا بزاف نتبعوهم سليماني محرز و
من قبلها. دولور اليوم ماركا الى نسيت دركا راهي ماندي راه يلعب دروك. بون قبل ما نهضر تنزيد نهضر لكم على سيتي. البارح راكم شفتوا قلتها لكم لا دانيير فيديو، غوارديولا يبدل تسمى ما دخل لي نجمو نقولوا دخل لي كي بيس دا عطا تسمى الطون جو لاغويرو، محرز رومبلاسون، دو بروين رومبلاسون، بلوزيور عطا لا شونس لماندي تاني. فوالا وباينه راه السيد راه يوجد الماتش روتور تاع لا ليغ دي شامبيون مع بوريسيا ماتش غلادباخ تاع بن سبعيني. بون جو بونس كو دروك عباكم غوارديولا غران اونترينور مي اونترينور مي ساعه شكيتو يبوغي كيما نالي لا بوغي مع ليون ما جاوش التاكتيك دارها. مي هاد الخطره جو بونس كو راه يحوس على لا ليغ دي شامبيون تو بلي تسمى يحوس على لي 4 تيتر. فوالا خاوتي تهلاو في رواحكم واش نقول لكم رونديفو لا بروشين فوا والسلام عليكم.